شفت لكو ابو عبده اليوم وهو نازل معاه جدي صار وين رايح في دي بي اول بده يذبحه هلا اتذكرت رز هذا رزقتنا فرصتنا طول اليوم ما ترزقناش من الصبح والله ان هلا ابو عبده هذا يا زلمه كل رزقه بجيب لنا اياه احسن من الثاني طب يا رب توكلنا على الله شو يا فهيم انت وياه كيف بدك تسرقوها تسرقوها عينه تعال فهيم اقول لك انت انك نازل على الكار جديد اما تعالوا لكم انتوا الاثنين هيا يلا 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 وش بدنا نبيعك بدنا نبيعك خلاص بدي اودعك يلا عمر بدك تحمليني اضطريت لك ابيعك يلا يلا يا عمري وين عم ابو عبده شو مالك السلام عليكم مالك يا عمي شو فيه السلام عليكم ليش يا جار الكلب وماشي فيه يا عمي انا كلب يا عمي ايوه هذا يا عمي يا عمي هذه غنمك يا عمي مالك سخنان يا عمي هذا كلبي يا عمي والله منظرك انت يا عمي السخنان هذه غنمتي ربيتها يا عمي ايوه منظر الكلب يا عمي مالك سخنان شو مالك انا كلب والله بعينك بصير شو مالك اليوم على هالصبح بغلطوا عليكي انت حبيبة قلبي انت يا عمري اما سبق اللي قال انه شايف الديك ارنب احنا بنعرف متى شايف الديك ارنب اما شايف العنز كلب الوقتي صارت هادي يلا يلا الكلب قال شو انا بعبده ليش كلب جر معك اه ليش كلب جر معك مش فاهم عليك يا عمي الكلب جر معك وعليك الزاك يا عمي والله الغنمي مالك عم ابو عبدو انك سخنان مش سخنان يا عمي صولا ربيتها من هي صغيره غنمي كانت يا عمي هني وكلب يا عمي تشككنيش بحالي يا عمي اوعك الزق اوعى يا عمي والله هذه هي والله هي يا عمي هذا كلب يا عمي انت مش صاحي بيننا والله غنمتي يا عمي ربيتها وهي صغيرة عندي يلا انا مش عارف ما اقول انا مش مصحصح اشي يا عمي رجليها رجلين غنمي جسمها جسم غنمي بوزة بوز غنمي عينيها عينين غنمي يا عمي انا مش صاحي لهالدرجة يلا بدنا نخربط بلشنا نخربط ايه عمي ابو عبدو اهلين عمي عم ابو عبدو ليش جار الكلب معك شو في يا عمي انت جار الكلب معك نجس يتركو يا عمي ايه تركو والله يا عمي انا بدي اجر الغنم الصبح بدي انزل ابيعها نجس الكلب شكلي تايه بيتك هلا تنجس نجس الكلب مظبوط كلامك لاني مخربط اعطيك الصحة عمي ابو عبدو يا بل جار الكلب اه ايه تركو اوعى كزني هلا بالك انا بقول اكثر من واحد مسكني بقول لي انت حجار الكلب انا والله اني محلك هوني بتركو شو ده فيه روح خلاص برجع بعرف الطريق لحالي روح من عبيت بطني انا راحت الغنم يا ابو عبد راحت الغنم ابو عبد والله بيجي ضرب بعد السكت ابو عبد راحت الغنم ما عنديش غيرها الغنم راحت الغنم راحت الغنم راحت اخ ابو عبد يا وردة عليك ابو عبدو يا وردة عليك ابو عبدو انضحك عليك يا ابو عبدو انضحك عليك يا ابو عبدو بقولوا الكلب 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 طب انا متاكد ان الغنمي شو اللي خلاني انطس بنظري واصدقهم شو اللي خلاني انطس بنظري واصدقهم ما هو مش الحق عليهم الحق علي انا والله الحق علي انا الحق علي هادي اخريتي اللي بسمع كلام الناس هادي اخريتي اللي بسمع كلام الناس غنمتي الوحيده راحت عشان هيك اذا انت كنت بثقه في حالك وعلى ثقه ما تسمع كلام الناس اذا انت واثق من حالك ما تردش على كلام حدا
ضحك على عمكو ابو عبدو روحة السخله.